ابو الاكبر. شفتها وقمت اشتم بالعشيره، نقطة ضعف العيون الكبيرة. مثلي. الله يسلمك. شفتها وقمت اشتم بالعشيره، نقطة ضعف العيون الكبيرة. قبل لا اشوفها كنت اشرط اوصاف، هسه وسط مو تارسه، شوية قصيرة، مو بزرة دلال ولا مراجيح، دلال ولا مراجيح، بحيث وياي تقبل بالحصيره وكون. وهي مرت ولكم الله، عطرها يفزع الما عنده غيره. الله. هذا الخبر عاجل وين مضموم، ايش عجب مالك في اخبار الجزيرة. وراها اندارت وجوه التماثيل، القاضي الشافه احتار بضميره، القاضي الشافه احتار بضميره. شفتها وصحتي يقولون لي بخير بخير، وبديت افهم شنو الروح الاسيره. مو بس انا، حتى الماخذ اثنين بعد راد على وحده على الزغير. الله. الله. الله يسلمك.